بكم. معكم دليل زيد جولد دايركتور في اوريفلام تونس. جيت اليوم باش نحكي معكم في واحد من المواضيع المهمه في البزنس نتاعنا اللي هي كيفاش نفيكسيو لي زوبجيكتيف، كيف نحطوا بلانينغ يعاوننا باش نحققوا لي زوبجيكتيف هذوما، وزاده كيفاش نكرموا المستشارين المتميزين في الريزو نتاعنا. بيرسونيلمون كل شهر عندي مينيموم 2 ريونيون بي بي اس مع الفريق نتاعي. شكون نختار من الفريق؟ لي بوتونسييل ماناجير وبيان سور حتى لي كونسلتون اللي هما نشوف فيهم قاعدين يخدموا يعملوا في ديزاكتيفيتي وعندهم دي زوبجيكتيف كبار، نحتويهم وهما زاده نعاونهم باش يفكسيو لوبجيكتيف نتاعهم كو سوسوا في الاكتيفيتي في الريكروتمون. في زاده كان عندنا ناس كانت مسجله وخرجت من الفورس دو فونت، كيفاش نعاودوا نرجعوهم في الفورس دو فونت نتاعنا ونكسبوهم معنا في الريزو. دونك في البيريود الاولى يعني تقريبا في نهارين الاولانيين من الشهر نفكسي لي زوبجيكتيف مع اغلبيه لي بوتونسييل ليدر باش نعطيهم فرصه انهم يخدموا حتى لنص الشهر. نعاودوا نعملوا لا دوزيام غينيون اللي فيها هي نقيموا خدمتنا الكل. دونك اذا كان شفت انسان قريب برشا من لوبجيكتيف نتاعو عندنا فرصه انه نقويو لوبجيكتيف، كان شفنا انسان مازال بعيد شويه على لوبجيكتيف نتاعو باش معناها ما نوصلوش اخر الشهر انه يتيح له المورال، باش ما نوصلوش يحس روحه بعيد برشا على لوبجيكتيف يولي ما عادش يخدم، نوليو نقصوا شويه في لوبجيكتيف نتاعنا ونزيدوا في الاكتيفيتي ولي زاكسيون ونحاولوا نخدموا ونوصلوا للوبجيكتيف ديجا فيكسي. وبيان سور في اخر الشهر زاده قبل الكلوتور بايامات نجموا نعملوا مره اخرى فيريفيكاسيون وين وصلنا في لي زوبجيكتيف، شنو حققنا شنو مازلنا نجموا نحققوا، ونجموا هكا نكونوا فريمون فيديل للوبجيكتيف اللي حاطيناهم اول الشهر وللبلانينغ نتاعنا اللي يعاونونا لي زاكسيون كيف نحطوهم من اول الشهر ويكونوا واضحين، يعاونونا برشا باش نحققوا لوبجيكتيف اللي نحبوا نوصلوا له. اوتون كو ليدر لازمني نشارك لو جروب نتاعي في لي زاكسيون و لي زاكتيفيتي نتاعهم. كيفاش؟ كل شيء فيكسي بيان سور في اول الشهر في الغيونيون بي بي اس اللي عملناها. نقسم وقتي باش نخدم لي زاكتيفيتي اللي يعاونوني في الديفلوبمون دي نوفو جروب، لو جروب بيرسونيل نتاعي، او ميم طون لي بوتونسييل اللي موجودين اوتون كو ماناجير اوتون ديجا دي زوتر كونسلتون حتى سو ليكيب ماناجيريال اللي عندي، نعاونهم نشوف لي زاكسيون نتاعهم، نقسم وقتي باش نحضر معاهم في لي زاكسيون هذوكم. مثال يكون عندهم دي زاكسيون دو ريكروتمون اوتون كو بروسبكسيون اون ليني والا سور تيران، نجم نكون حاضره معاهم سور تيران نبروسبكتي معاهم، كيما نجم زاده نكون نراقب في لي زاكسيون اللي يعملوهم، نعطيهم رايي، نديفلوبي معاهم لي زيدي زاده اللي يجيوهم، هكاكا نديتيكتي لي بوين فور نتاعهم، نستفاد من المعلومات اللي نجموا يعطيوها لي جديده ونفيدهم من خبرتي باش هما يطوروا البزنس نتاعهم ويحققوا اهدافهم. كينا ديجا على الفيكساسيون دي زوبجيكتيف وحكينا اللي كي نحطوا بلانينغ واضح ودي زاكسيون رانا نجموا نحققوا اهدافنا، ولكن فما حاجه مهمه برشا باش تعمل لنا ربط بين لي زاكتيفيتي نتاعنا ولي زاكسيون نتاعنا مع لوبجيكتيف اللي هي السويفي. دونك السويفي هذيا الحقيقه سهل مع شركتنا مع اوريفلام على خاطر وفرت لنا دي زوتي سامبل يعاونونا باش نعرفوا كل ديتاي في فريقنا. مثال عنا في الابليكاسيون بزنس اللي رابور كامل يحلك تشوف شكون لي كونسلتون اللي عندك قراب مثلا من تحقيق نيفو معين، على خاطر تلقى لي بوين بيرسونيل نتاع الكونسلتون اي لي بوين دو سون جروب. حاجه اخرى تنجم تعرف شكون لي كونسلتون اللي هما موجودين في البروغرام دو بيانفونو، نجموا يكملوا البرنامج الترحيبي نتاعهم. فما حاجه زاده مهمه برشا اللي هي لي رابور يبعثوهم لنا لي زي اس ام نتاعنا اون بلوس موجودين زاده في السيت، نجم تدخل الديتاي لي رابور اللي حاجتك بهم الكل، نجم تشوف جروبك كومبلي لي كونسلتون اللي فيه الكل، كيما تنجم تشوف لي زيناكتيف وحدهم، تشوف لي زاكتيف. دونك اي معلومه باش تسويفي بها الفريق نتاعك راك باش تلقاها موجوده ومتوفره من عند اوريفلام. دونك لهنا ما تنساوش راهو السويفي واحد من ركائز البزنس نتاعنا اللي يخليك فريمون تحقق لوبجيكتيف اللي فيكسيتو مع فريقك اول الشهر. فيكسينا لي زوبجيكتيف، حطينا البلانينغ نتاعنا، خدمنا ونجحنا، توا وقت التكريمات. على هيك اي انسان في فريقي خدم وصل نيفو 3% حتى 9%، نهبط لهم دي فيزويل في الجروب، نكرمهم، نطلبهم في التليفون، نبارك لهم على لي رياليزاسيون اللي وصلوا لها. اون بلوس كان وصل نيفو ماناجير اي بلوس، خدم اكثر، نجح اكثر، التكريم يختلف،
نولي نستدعاهم للايفينمون اللي باش نعملوا الشهر الجاي، نخليهم يتكرموا قدام الحاضرين الكل، نخليهم زيدا يعطيو دي تيموانياج يحكيو على الاكسبيريونس نتاعهم، على خاطر هما يفرحوا يثقوا في رواحهم اكثر، وان بلوس يكونوا سورس دانسبيراسيون للي حاضرين في الصاله ويشوفوا رواحهم فيهم ويوليو هما زيدا يخمموا ينجحوا ويتكرموا كيفهم في لي زيفينمون الجايين. ما تنساوش تطبقوا اللي حكينا فيه الكل، على خاطر باش يضمن لكم نجاح خير، باش يضمن لكم دي زوبجيكتيف ويضمن لكم رياليزاسيون دي زوبجيكتيف احسن وواضحه اكثر، اي سورتو باش يقوي علاقتكم في فريقكم.